السلام عليكم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده انا هعمل شويه فته. انا معايا لحمه اهي، الميه غليت وابتدي اسقط اللحمه فيها. بسم الله. واحط فيها البصل والحاجه بعد ما بطلع، لو فيها ريمه او اي حاجه بشيلها، وبعدين احط لها البصله والملح والفلفل واللورة والحاجات دي. انا هنا اللحمه غليت اهي، شلت كل الريمه اللي عليها. هبتدي احط عليها بصل وفلفل اسود وورق لورا، واخليها اما تستوي تغلي غلوتين، وهدي على النار عشان تستوي على نار هاديه وتبقى حلوه. هنا انا حطيت معلقه سمنه كبيره وحطيت توم عشان اعمل صلصه الكفته. هي بتغلي اهي، هبتدي اهدي عليها النار، وما تحطيش الملح الا في الاخر وهي داخله على السوا، تحط لها الملح عشان تستوي معاكي بسهوله. هنا التومه اهي ابتدت تصفر اهي، احط عليها شويه خل. بسم الله. اقلبها كده، طلع ريحه الخل كده. بعدين احط عليها القوطه دي متصفيه، معصوره متصفيه، وعليها ملح وفلفل اسود، واسيبها لغايه اما تتقل. بتاعه الفته بتبقى تقيله، يعني تسبكيها كده اهو تبقى تقيله. انا حطيت سمنه هنا اهي، واسيبها تسخن واحط عليها الرز واديله تشويحه، رز ابيض واديله تشويحه فيه كده اهو، وبعدين اسيبه. الرز اهو انا اديته تشويحه، احط عليه الملح بتاعه، احط عليه ميه سخنه. بسم الله. تديله كفايته بس في الميه، وتظبطي ملحه وتسويه عادي خالص. اما يغلي تهدي عليه النار. بسم الله. اللحمه لما تيجي تزوديها زوديها ميه مغليه مش ميه بارده. يعني دلوقتي هزودها برضو ميه مغليه، لازم تحط لها ميه مغليه. وهنا اهي الصلصه اهي، سايباها على النار لغايه اما تتقل. هقلب بقى الرز وهدي عليه النار بعد ما يغلي ويتشرب، يبقى في سنه ميه بسيطه كده عشان لما تيجي تعمليه ما يلزقش منك. انا كده طفيت على الرز مع الصلصه والشوربه كمان اهي، طفيت عليها. ادي الصلصه اهي، بيبقى سمكها كده اهي كده، سمكها معقول. وادي الرز وادي الشوربه. انا اول حاجه بعملها بحط الشوربه على العيش اللي انا محمصاه في الفرن. بسم الله. ده عيش بلدي عادي، يعني بياخد شوربه، بيعوز شوربه كتير وما بيعجنش، يعني مهما يشرب تلاقيه اللقمه كويسه، اللي هو البلدي العادي خالص، هو بتاع التومين يعني. كده هبتدي ارش عليه صلصه، دي طبعا بالخل والثوم وكل حاجه اهي. بتطعمي برضو العيش كده اهو اهو. وبعدين احط عليه الرز، وبعدين احط عليه طبقه صلصه تاني بالمنظر ده. هحط الرز بقى واوريكم. وادي طبق الفته خلص معانا اهو بالمنظر ده، وبالهنا والشفا.